التحية للشعب السوداني، والتحية لأبطال الدعم السريع، والتحية للسيد القائد محمد حمدان دقلو، سيف الوفاء ودرع السودان ومصنع التاريخ ورمز الشموخ ومرعب كل عميل وجبان. أقسم بمن أشرق الشمس وخلق الأرض، جاهزين ثم جاهزين نفديك أجيال خلف أجيال، ولو يسيل الدم أنهار خلف أنهار. ويا كيل ميل وكيل علم السودان وكيل الأبطال، إشارة منك والجاهزية تتقدم ندوقهم كأس الحنظل في لحظات. والأبطال جاهزين لكل تحدي، وفي ثانيات سنرفع عليك التمام، والانتصار مستمر والروح المعنوية فوق السحاب. الروح المعنوية فوق السحاب يا السيد القائد. نحن لا همينا شيء، لا همينا شيء، همنا الانتصار بس. اثنين، يا نصر يا شهادة. نحن حربنا حرب قضية، والقضية قضية وطن، دفعنا فيها فاتورة، والفاتورة فاتورتها رجال بيساووا كيل، وكيل المصنع الأبطال وكيل الأبطال. أقسم بمن أشرق الشمس وخلق الكون، نحن دي قضيتنا وما بنتخلى عنها نهائي. دي قضية نحن ما بنتخلى فيها نهائي، قضية دفعنا فيها رجال، دفعنا فيها رجال، رجال بساووا كيل، وكيل مصنع الأبطال. نحن يمرق برهان يمشي، يمرق فلان، يمرق علان، دي قضية. نحن مشكلتنا مع الناس المختطفين قرار قوات المسلحة، المختطفين حق الشعب السوداني، المختطفين حق الهامش، المختطفين حق الرحل، حق النازحين، وحق الشعب السوداني. نحن دي مشكلتنا معاهم والله. لأجل القضية احنا بنضحي أجيال ذات. نحن ممكن تنطبق علينا السودان بكده، نحن قضيتنا دي ما بنتخلى منها. اثنين بس، يا نصر يا شهادة. كيف يمرق البرهان، يمرق دعلان، دي ما يمرق. نحن قضية إثبات وجود. نحن ندمر الناس مدمرين جذور السودان. دولة ال 56 المختطفة قرار الشعب السوداني، دي نحن قضيتنا معاها. ما برهان براي برهان كلب ياتو. تمام، نحن والله خسرنا رجال تاني ولادات قليلة والله. ليه؟ لكن في زول بيفتكر قضيتنا دي قضية بس إلا قضية البرهان، بعد بعيد. قضيتنا نحن قضية وطن، حارب في دولة، حارب في دولة مختطفة قرار الشعب السوداني وقرار القوات المسلحة، وماكل حق الهامش، حق الرحل. نحن دي بنحاربها وبنحارب ونضحي فيها أجيال، وأبنائنا لسه ما عارفين حاجة بنضحيهم فيها. الناس التقري القرأت اتخرجت يا أخي ما يوظفوه، فلان علان، انت كده وانت كده، ما يوظفوه. كيف نحن ما نحاربها؟ احنا لسنا دعاة حرب، لسنا دعاة حرب، لكن اقسم بالله العظيم سنرجع حق الشعب السوداني، وسنرجع الناس المختطفين قرار الشعب السوداني وقرار القوات المسلحة. وكوننا نحن يأثر فينا برهان ويأثر فينا علان، نحن انتصاراتنا مستمرة، انتصاراتنا مستمرة أكبر من الانتصارات دي، أكبر من الانتصارات دي. إنسان زول الليل يا برهان انت قاعد في أرض المعركة، خلي جيشك قائد من الله خلقنا ما سمعنا قائد جرى خلى قواته ومشى، مات مشى برا. لو موت برا من ناسك بتقول شنو؟ ده عيب ما حصل في التاريخ ذاته. موت برا من قواتك، تفز معاهم، قاعد معاهم في خندق واحد، تتخارج منهم، سمى شنو؟ هزيمه ولا ما هزيمه؟ ناسك بيفرحوا بيها وفرحانين بيها، والبرهان مرق والبرهان. يا اخي دي اكبر هزيمه يا اخي. الليله قايدك يمرق يخلي جيشك. ها نحن والله المفروض دي نرفع رايتنا مباشر، ورايتنا نحن مستمره في الانتصارات، رايتنا مستمره في الانتصارات. يمرق برهان يمرق غيره، ما عندنا شغل. الابطال يا هم رفعوا لكم التمام من داخل الشجره، اكبر من انتصار الشجره دي في ثاني هزيمه. والمهندسين دي والله السيد القائد، والله السيد القائد يا كيزان ويا فلول، والله السيد القائد قاعد برحمكم والله، والله قاعد برحمكم. داحر الجنود دي بداحرهم منكم مداحر، ناس يخلوهم ما تهبشوا، الناس انتهت. ما داير انا اتلف الهيبه حقت الجيش، ما داير اتلف الهيبه حقت، في هيبه قاعده موجوده داخل القوات المسلحه، وفي ناس كيزان قال انا داير الهيبه اللي قاعده دي. داحر منكم مداحره. والله الناس اللي بتشوفوهم القاعدين ديل، ناس زي الشباب ديل، اقسم بالله يصنعوا فوق رعب رعب رعب. التاريخ ما ينساه، الامم ما تنساه، كل التاريخ يشهد به. احنا لا بنخاف لا بنتهدد، حق الكفن موجود والله، حقنا حق الكفن ده نحن موجود. احنا الليل الواحد لو مات والله بيفتخر ذاته، بيفتخر ذاته، اقسم بالله العظيم. الواحد هناك امهاتنا وابهاتنا لو سمعوا ولدك استشهد وقاعد في المعركه شرك بزغرت امك بالزغرت، دمعي ما في زغرات بس. رجال ماتوا ديل ولا رجال مننا ولا افرس مننا ولا احسن مننا. احنا لازم نموتوا معاهم، بس موتوا في دربهم ونموتوا في مسيرتهم. خلوهم، نحن رجال دي قضيتهم نخلوها؟ ما بنخلوها. تمام؟ ما بنخلوه، لو نكملوا كلنا ما يفضل فينا واحد، والقوة والله قاعد. ما حركنا لا هبشنا. دي اللي اشتغلت الان، اشتغلت كل الانتصارات دي تلت القوة بس، دي تلت القوة بس. لغاية ديك انفك الرسن، اقسم بالله العظيم، والله العظيم مكان ما تلقوه. والله القايد قاعد بحكم عليكم، والله العظيم. اشكروه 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 السيد القائد. لكن والله العظيم السيد القائد ده لو عمل اشارة وقال للجاهزيه استعدوا، ثم تقدموا، ثم قاتلوا، اقسم بالله العظيم خلي تجيبوا سوخوي، تجيبوا طيران، تجيبوا شنو، ما بنتهدد. 4 شهور طيران قد ما عمل اي حاجة. طيران قد تاني في السماء فوق ما محل. شوفوا لي مكان تاني، شوفوا لي اي حاجة. نحن معنا الله، بمسيرة الله بنحارب، بقدرة الله سبحانه وتعالى، محتزمين بحبل الله. عشان كده بنحارب بكل جدارة وبكل حماس وبكل قوتنا وبكل بزالتنا لأجل الشعب السوداني، لأجل تدمير دولة ال56، وبندمرها وما فضل فيها حاجة. واصحاب النفوس الضعيفة، اصحاب النفوس الضعيفة داخل الجيش، عملوا حساب، عملوا حساب. والله العظيم تلمسوا ذرة من حق الشعب السوداني، اقسم بالله نحن نفك فيكم ذرة ذرة ما فكا فيكم الجن ذات. الجن اللي في الدنيا اللي في راسكم ده ما فكا فيكم، لكن نحن نفكها فيكم. اعملوا حساب، ونحن جاهزين السيد القايد لكل تمام، جاهزين لكل اشارة، جاهزين لكل تحدي، جاهزين لكل اي حاجة انت ما تطلب وما تتمنى. بس اطلب بس واشر اصبعك ده، ان شاء الله ستجدنا قدامك وستجدنا قدامك ان شاء الله. واثنين وبس، اما نصر اما شهادة. عاشت الابطال، عاشت الابطال، عاش الشعب السوداني. التحية للجرحى، التحية لامهات الشهداء، التحية لابهات الشهداء. الله اكبر، الله اكبر. النصر قريب، النصر ثم النصر. السلام عليكم ورحمة الله.